عين على خدي تميل والعمر طويل. حلت عينينا صغار والضحكة ديما في الفم، تربينا في الحوم بين اصحاب البو واللو، فينا اللي مشى في طريق صواب، فينا اللي تعدى الباب، الدنيا ضاقت عليه وقرا للدنيا الف حساب. وفما شكون اللي كبر وتغر بالمظاهر ولا ما عادش يفرق بين المسخ بين الطهر. وقت اللي العين تتحل بنات حومتي ما عادش تحكي مع العباد الكل. اليوم بدي الجيران ما تدوي كان على البراني، اللي بو خلال ودانو برشا فلوس عايش هاني، واللي خاف على شرفها ولا يسقفها من قدام عينه ولد الغنية يخطفها. قداش من مرة يراها والدمعة على خده تميل، يطير من عينه النوم يبات يحسب في نجوم الليل. قداش من مرة يراها والدمعة على خده تميل، يطير من عينه النوم يبات يحسب في نجوم الليل. نجوم الليل أنا دقت الويل ودمعات العين على خدي تميل والعمر طويل. نجوم الليل أنا دقت الويل ودمعات العين على خدي تميل والعمر طويل. كي تغيب الشمس وتيح الليل وتتبدل الغال، قداش من حكاية بدات بخسرة وفات بفيال. قاعد نشوف في الكريم، شوف قداش من يتيم، قداش من محكوم في بيت ظلام يعدي سنين. شوف المتحيل اللي ما يخرج كان وقت الليل يليل، قداش من ذراع ورجال تتهد، قداش من يد للحرام تتمد. كي تسأل تسمع ملزوم، اخطاني بربي خويا من كلامك المذموم. يا نجوم الليل أنا دقت الويل ودمعات العين على خدي تميل والعمر طويل. يا نجوم الليل أنا دقت الويل ودمعات العين على خدي تميل والعمر طويل. أنا ترى سبحة بالادرينالين، قلت لومبي لومبي في سبحة الولاد. صبا صبري، ايديك على الكو، ايديك على الكو. أنا أنا عسلامة. عسلامة. عندي جمعتين من نجي نلقاك في نفس البلاصة، علاش ما تروحش ترتاح؟ تو كي تفيق تو انا نكلمك. ماهيش باش تفيق مش هكا. علاش ما تفيقش؟ تنجم تفيق، اما نجمش نقولك بعد شهر شهرين عام. اول مرة يجيني cas كيف هكا. D'habitude العباد اللي تعمل crise cardiaque صعيب ياسر تطيح في coma profond. ان شاء الله لاباس. أنا كرهتك. أول ما عرفتك قلت الدنيا زهيت لك يا مروة. طفل مزيان وصغير ولبس عليه. ما نكذبش عليك، matérialiste شوية انا، اما عمري ما كنت نتصور روحي باش نخدم فرمليه على واحد عمره 26 سنه. قد عمري انا باش نقعد نضحي معاك ونتحمل في هبلاتك. سامحني، نحب نعيش حياتي. اخر نهار تشوفوا فيا اليوم. هيبة تعرف تمثل طلعت. OK، الفيلم نتاعك نمثلك. بالطبيعة، باش تلقى خير منك. باش تمشي تطلع على داركم؟ يلزمني، كل ما نكلم امي نحسها متحيرة برشا، اما تحبش تقلقني، في بالها مازلت الريفس. ايامات وان شاء الله ما يتعاودوش. اما تعرف باش نتوحشك برشا. توحشني؟ ما عندك نهار مني. اسمع، خممت في حاجة اما ما نحبش نقولك عليها تو، خليها في وقتها. باش تخطبني؟ لا لا مروة، مش لا لا، بعد وقتك معايا impossible نزيد نسلم فيك. اما نحكي على حاجة اخرى. خممت باش نبعث demande d'inscription ل l'école de cinéma في امريكا اللي حبيت نقرا فيها قبل ودارنا قالوا لي لا. Oui، surprise. حبكش تخاف مروة، نريقل اموري ونجيبك بحذايا، وكان تحب نكتب صداق قبل ما نطلع. داركم عمرهم ما باش يوافقوا. نسيت حكاية جاك؟ كي نحكي لهم على وقفتك معايا و sacrifice نتاعك يوافقوا. توا يلزمني نختار وقت باهي نجبد لهم فيه حكاية القراية وكهو. السلام عليكم. السلام سي احمد، مرحبا. شوف سي، كنت في ال chantier، كل شيء ماشي لاباس ما عدا شوية تاخير في ال centre commercial. ان شاء الله من هنا جمعتين من زمان نجموا نغطيو ال retard هذا، ومن بعد ندخلوا في chantier تاع السبيطار. فما deux annonces خرجوا في الجرايد، وموجودين بالفرنسيه وموجودين بالعربيه. شد اقرا بالعربي. شروط المساهمة في مناقصة المستشفى: أن يكون المترشح حامل لشهادة الدكتوراه اختصاص طبي، وأن تكون له خبرة 5 سنوات على الأقل. حلو؟ نتصرفوا. تحبش غدوة نمشيو لدفتر خانة نسجلوا توكيلة؟ لا لا، مازال بكري على الحكاية. شنو مازال بكري؟ ولا تضحك؟ هكا تفاهمنا من الأول وأنت قبلت. قبلت وهاك تشوف فيا. بطلت السهريات والقعدات والكارتة ونهار كامل وانا مادد وجهي قدام قريب باش نقول لك علمني الطريزة. اش تحب أكثر من هكا؟ حتى شيء، خلي لي شوية وقت نتأكد اللي أنت تبدلت بالمجد. قداش يلزمك وقت؟ ما تخافش، حبر ما نتأكد نجيك وحدي وحدي ونهزك لدفتر خانة وصحح لك في التوكيل. اوه شوف شكون جا، قريب ننسى اللي انا عندي ولد. اش عملت؟ Ça va ça va. عديت بالكدا؟ Ça va. بربي ينجح حسناء، خلي نتفرهدوا، الجو في الدار ولا يخنق. ماشي. ماشي نخدم، ما يسالش ما ولا عندك شوية صابون تحبني نفركوا معاك؟ شبيكم؟ حتى شيء. لطيفة يجاني عايشك. Oui patron. الأسعد وينو؟ الأسعد وين خليته؟ كلم وصل ولا حكاية l'annonce هذيا اللي هبطت اليوم في الجريدة. توا؟ اي ملا غدوة. OK. وقل له يظهر. حاضر. الو. يشيح ولا ريقك؟ رقت في الخدمة؟ خدمة بالله وانت راه فيها الخدمة. تي هاني سمعت عنكم حركة جديدة. تحكي على l'annonce؟ لا لا قول عارفك الحكاية هذه خطيتك. طالبين طبة. به قل لي مليح مليح يزم الكلام. وقتاش تظهر خلينا نحكيو؟ لا يا خويا انا صاحبتكم هذه بتاع المصلحة راهي ما عادش تلزمني. تتذكروني مرة في العام. يسكت بركة وانت تشكى، اتو نقولوا يعشيك، تعرفوا ال patron تاعي حنين. به كلموني مالا. OK. به OK bye bye. يا bye bye. ترسلين عشي فيا ليه مرة أخرى؟ Comme d'habitude. Ça va الوالدة؟ Ça va. كي عيطت لي قلت لي اجي لل clinique، فما حاجة تحب نعملها؟ قداش يحبلك باش تلكيدي اللي عندك؟ ما نعرفش بالضبط، واحد من عز كليوناتي في صعب جلده. كمل liquide اللي عندك وجيب لي الفلوس. بعد ادخل في contact مع فلاديمير. تفكتيك مع واحد اخر. زاك ما تقوليش باش تعلق الصباط. عمرك سألت روحك علاش تعمل فيها الخدمة هذه؟ نعرف علاش. نحب ال risque. الفلوس مش خايبة. بديت كيفك أنا. نحب ال risque. جيت نلعب يا أخي وحلت. أنت زادة وحلت. وكيفاش ناوي تخرج منها؟ في بالك أول مرة تحكي لي على روحك؟ اعطينا هذايا الساعة هكا. سامحني يا عم النوري. توا انا جمعتين نخدموا مع بعضنا. ايوه. ولتوا ما حكينا في ال projet والشركة، خايف تطلع بدلت رايك. مزروب يا سيدي ما تخافش، مانيش مزروب. اما ما نجم نعمل عليك الا ما تشرب الصنعة. تهنى سي النوري. حتى خذيت له قياسه صحيح؟ سلام عم نوري. سامحني يا عم نوري. اهلا شوقي. اهلا بيك، ça va؟ شنو وليت تخدم عند عم نوري؟ ليه يحبني نولي شريكه، تو قاعد يعلم فيا في الصنعة ومن بعد باش نعملوا شركة وكبروا ال projet، عندي برشا افكار نحب نعملها. ربي معاك. عايشك، وانت وينك؟ عندي برشا ما قابلتكش. كنت غاطسه شوية. هاي نخليك تو. تشاو. شوقي. Oui. فرحانة برشا اللي لقيت ثنيتك. ميرسي عليك، انا بدي حاسس اللي باش تمشي معايا بالكدا المرة هذي. كان استحقيت اي حاجة قل لي. ولد حومتي انت تعرف قد انا عزك. حتى انا نعرف. رد بالك على روحك. عايشك. لا شدني غادي. هذا الظهر. هذا الظهر. سامحني يا عم نوري راني جاي. عماد مبروك، جاهت؟ زنون ça va؟ هاي نوصل عم النور يعني جاي هاي. Major de promotion هذه حاجة ما كنتش نستنى فيها بالكل. وجهي مبروك علي، انا اللي شفت ال résultat. هاي بدات تدل فيا. حسن مضمن ما عاش عيد اللي ولدي. قلت لك نوصلك ونمشي، انت دخلتني بالسيف. شبيكم؟ باهي قلت لكم مبروك مرة أخرى، لازم نمشي. شنو وين ماشي؟ سرايا بحذانا الليلة باش نحفلوها. ايناس زيد اقعد، مازال بكري. ايناس والله ما نجم، لازمني نمشي. أنا جيت قلت لكم مبروك وكهو. عماد تخرجني؟ اقعد ايناس مازال بكري. ميسالش خلي نمشي. خذ كلام خالتك صفية ويزي بلاش. ليه مانيش متغشة؟ ما تاخذش عليا لساني ديما خايلني. نحب نعرف علاش تكرهني. بس أنا نحبكم، نحبكم برشا. واه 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 واه. أخي وصلنا للبكاء. صفية مش طفلة خايبة أنا، علاش تكرهني؟ أنا نكرهك؟ ليه؟ تكرهنيش، أنا ما تحبنيش. ما تحط شي في بالك يعيش بنتي. أنت ما عندكش طفلة، حبيت نكون كيما بنتك. تعرف كان جات عندي بنتي نحبها تطلع كيفك أنت بالضبط. الحق حليها الطفلة محليها. هاي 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 برا رجع شد بلاصتك. شنو انا جيت وتو ماشيين؟ شيخ بابا تمام. ليش شنو هي البلاصة اللي جبتني ليه؟ ما نجمش نهزك البلايص publiques، عندي ظروف. وهذه فيها كوجينه؟ موجود. مروكي وين الماكلة وصيتك عليها؟ واخا سيدي واخا. هاي جايتك الميم يم، هي صب. فهمني شنو تحب بالضبط. قلت لك راي الحكاية هذه خطيتك. الاوراق اللي باش تعمر بيهم ال dossier ما تنجمش تاخذ اي ورقة منهم الا ما توري شهادتك. شكون طلع بيها طلع هذه؟ وشكون غيره؟ سيد احمد. بعد اللي المدير مسلم له في كل شيء، ال commission ماشية بالمنقاله. Bon شنو هما الاوراق اللازمة لل dossier؟ انا ما فهمتش علاش تسال انت يا اخي. طبيب انت؟ اي طبيب، طبيب نتاع مصار، كان ما تتكلمش نقص عليك الدواء. مروكي مش لازم كوجينا، سايب عليك. لا مروكي يخدم على روحك خويا، ولا اللعب عشان. اتفضل سيدي. شنو هي هذه؟ وهذه الاخرى. Voilà اتفضل. هذوكم سيدي الاوراق بتاع ال dossier، لقيتهم في ال bureau d'ordre. عرفتك مادام بتسال فما حكاية. وحدك يا رجعت. اسمع، هاو جاي زرس filet sauce chateaubriand هبال. اكبس لي المروكي ما عادش نجم نصبر. يا مروكي وينو؟ تي وين الماكلة يا مروكي؟ عايش بنتي ورد بالك على روحك في الاثنين. عايشك تا صفاء. على خير. سلام على داركم. اليوم احسن نهار عديت في حياتي. انت نجحت وامك رضات عليا، اللي تحبني. قلت لكم يا قلب ابي، هي كيك تحبنا وتخاف علينا برشا. انا شوف ما عملت لي 100 appel، خلينا نمشي. OK على خير، تكلمك بعد. تشاو. رجال بن عمرو. صحة شكل. با قابلت شوقي فريد، قالوا لي نجحت. طيب مبروك. بارك فيك. عايش. اسمع عمد برجولية، يدخل يخدم في الحاكم باهي. علاش ناوي تعمل؟ ولا خاتيني حتى من نطرة بطلت. ما علاش تحب ندخل الشرطة؟ يا برجولية نحب نمشي وندز صدري، فهمتها كيفاه؟ ولد حومتي يخدم في الحاكم، شكون مازال يحكي معاي؟ لا سامحني باش نكمل نقرا. خسارة برجولية، المهم عليت لنا روس. هاي تصبح على خير. على خير. اسمع عم، يا الولاد مكونين قاعدة في الواد تهبط. تصبح على خير شكل. تصبح على خير، المحروم محروم. امي قالت لي وحدك وحدك طلعت للسطح، ما صدقتش. المشاكل نتاع كل يوم خلتني نغزر القاعة برشا، ويظهر اليوم نجاحك خلاني نرفع راسي للسماء. دي مشاعر كعادتك. ليه فرحان؟ فرحان بيك، فرحان بنجاحك، فرحان بشوقي عمل عقله. قل لي فاش ناوي تكمل تقرا؟ القانون الخاص ولا القانون العام؟ لا مش ناوي نكمل نقرا. علاش؟ انا نحبك تكمل تقرا، ما نحبكش تخمم في الفلوس. ليه ما فهمتنيش، نحب نعمل قضاء. القضاء مسؤولية كبيرة. نعرف، أما نحس روحي قلقت من ال théorie، ماذا بيا نطبق قانون في الواقع. أنا عندي فيك ثقة مش تولي قاضي مهم جدا. بابا، تعرف معناه يروح القانون؟ عندي عليه فكرة صغيرة. هو مفهوم فلسفي قام على مفهوم الإنصاف والعدالة، مش هكا؟ هكا حسب التقريب. قراونا عام première année، كل عام ننجح، كل عام نقول تو نعرف شنو يروح القانون. خذيت ال maîtrise تو مازلت ما نعرفش. القضاء هو اللي مش يجاوبك على سؤالات. صحيح. بابا، شنو اسم النجمة هذيك؟ يعني؟ هايك هذيك. دكتور توفيق بارك الله فيك، نتصل بك من بعد ان شاء الله. الى اللقاء. الى اللقاء. Bonne chance. سما. مشروع باهي ما نعرفش. هذا خامس طبيب نقابلوه ما عطيتنا حتى كلمة باهيه في حد. Pourtant ال dossiers اللي اخترناهم من احسن ال dossiers اللي وصلت لنا. الكلام سهل اما الفعل حاجة اخرى. تفضل. مع السلامة. مرحبا. مع السلامة. مع السلامة. تفضل. الدكتور زكريا الفني. مرحبا بك. متخرج من Первый медицинский институт. اكبر faculté médecine في موسكو، خرجت برشا علماء وبحاث فيهم حتى اللي خذا des prix Nobel. Exactement. سي زكريا طلعنا على الملف نتاعك، وبصراحة انا نحب نقول لك انه شدني مليح، برغم انه حجم الاستثمار اللي وظفته مش كبير، اما الخطة اللي حطيتها معقولة وواضحة. بالحق كان ما جيتش شفت شهادة وتاكدت منهم نقول gestionnaire مش طبيب. فما شكون اللي يعاونك؟ Le plan d'investissement خدمته مع un expert comptable وزيدت عديت على un bureau de conseil. سي زكريا احنا طلعنا مليح على ال programme de gestion نتاعك، ما ماذا بينا نسمعوك انت. سامحني؟ قال لك احكي انت على ال projet نتاعك. انا كما تعرفوا قريت في موسكو ومن بعد خدمت période في روسيا، ومن بعد اخترت نولي médecin missionnaire ونخدم مع les organismes humanitaires. شنو هما المنظمات الانسانية اللي خدمت معاهم؟ خدمت مع الهلال الاحمر، مع الصليب الاحمر، مع la FAO، مع اليونيسيف، surtout مع اليونيسيف خدمت معاهم برشا. و d'ailleurs انا عندي توا شهرين من اللي جيت من اثيوبيا. خدمتي في بلايص كيما البلايص هذوما اللي فيهم برشا مجاعات وحروبات واوبئه خلتني نحس اكثر بقيمة يعطيك الصحة سي كريم، يعطيك الصحة. Allez, un dernier coup. Allez, marche. Ça va? Alors. اهلا زكريا. سي جماعة الكل في المكتوب. ازعاج. صحة، مبروك مبروك. انا اللي عليه عملته، توا اللعبة عندك انت. OK. بالله قل لي منين طلعتوا هذا يا زكريا؟ عرفتوا ملي كنا في باريس، من بعد قابلنا هوني. بعد ما توفى بوه قعدت ساعات نطل على النار. ملي قلت لي على حكاية السبيطار جا في بالي هو. نعرفه ما عندوش مشاكل، ماخو الدكتوراه خدم بها عام في موسكو، من بعد توفى بوه قعد une période ورجع عاش بحذا امه، لازم يحب يدبرها لو حيد. تعرف محسن جا في وقته، من غيره هو ما نعرفش روحي شكون نعمل. بدا في ال bluff نتاعو، حبيت ندخل شريك معكم. بالله؟ اي oui هكا ظهر لك. وقت اللي كنت واحد ما حبيتش تدخل معايا في ال projet بتاع ال centre commercial. لا يا خويا، قال لك سلعه محليه وبضاعه وطنية، ومن بعد كيفاش تعمل تبيع l'importation في ال marché noir؟ مديدة يا محسن، مديدة يتيح ال contrôle ومن بعد كل حاجة تشد بلاصتها. دبر على روحك. انا اعطيني clinique نعمل اللي نحب، وما بيناتنا في ال contrôle comptabilité. باهي خذ اللي تحب، اما يلزمنا نتفاهموا مع زكريا كيفاش باش نقسموا البيعة. باهي، المهم باش تدخل. فلوسي حاضره يا سيدي، عندي شطر. شطر الاخر في الثنية. المهم المدام ترضى عليا وتصدقني اللي انا بطلت الهمله ونسى المدام. والله بجد، والله قالت لي ما نعطيك الفلوس الا ما ترضى عليها، الا ما تتوب من الهمله. يا هامل. نعرفوا ملي صغير بو هكا. ايش قاعد تعمل؟ حتى شيء. مانيش باش نشوفك اليوم؟ ما نعرفش، نحب نقعد مع ماما شوية اليوم، يمكن نشدلها على الموضوع اليوم. ربي معاك. بعد demande de préinscription؟ لا، نستنى نحكي معاه ومن بعد نبعث، مازال عندي شوية وقت. باش تمشي لامريكا وتخليني وحدي؟ يزي عايش bébé، ما تحكيش هكا، قلت لك نطلع نخلطك عليه. نحبك برشا. حتى انا نحبك. رد بالك على روحك. باهي. شكون اللي تحبك برشا؟ ماما فاش تعمل هوني؟ هاني نسمع، مش اللي بالك ولا ما في باليش يا ايمن. مروه نكلمك من بعد، bye. مروه هذه مش اللي جت مع الفرنساوي وهربت معاك من بعد؟ استنى نفسر لك مش تفسر لي يا ايمن، هكا تعمل فيا يا ايمن؟ هذا اللي قلتها وراك وبطل السهريات وانت محضر لي كفاخره. ريض روحك ماما، ريض روحك. اسمعني، ما نسمعش ماكش ولدي هكا، ما عنديش ولد يعمل فيا هكا، ما فماش ولد يعمل فيا امه هكا. اسمعني. Bonjour أنا. صباح الخير. Ça va اليوم؟ اش تحس في روحك؟ لا عاد خير، خير من البارح برشا. اسمعني، جبت لك معايا نوار جديد وجبت لك معايا برشا حكايات باش يعجبوك. Voilà. اسمعني، عندي ليك خبر باش يفرحك. دخلت في projet جديد. فيق انا نحكي معاك. دخلت في projet جديد. ينعم، دخلت في projet نتاع clinique ليا انا وحدي، باش نعاود نلبس البلوزة البيضاء، باش نعاود نحس روحي طبيب بالحق. فرحانة؟ نعرف لي انا خديت برشا وقت باش نفيق، ما خسارة. وقت اللي انا فقت انت رقدت. هاي مصيب اختك. يزي يزي حتى انت فروخ صغار راهو. هو يجبد فيها راهو. هاي لا حتى هي ناقصه. اقصر اقصر. يا بنتي ايش تعمل؟ حتى شيء. انت مش ليها هي تو باش تكلم. تعرف الشيء اللي تعمل فيه هذا باش يهلك علاقتك مع بنتك. عليه ما عنديش الحق نخاف عليها ونعطي رايي في اللي تحب تاخذه. عندك ألف حق، أما مش هكا. ما ثم حتى منطق في اللي تعمل فيه. الوليد طيب متربي متخلق ناجح، وبوه حسب ما حكى لي هو حكات لي ايناس راجل فاضل خدمته محترمه، اش تحب اكثر من هكا؟ بجاه ربي خالد فهمني، تو انا ما عندي حتى مشكلة معاه. مشكلتي الوحيدة ما نحبش بنتي تتعب وتتمرمد في حياتها كهو. يظهر لي حتى احنا تعبنا في الاول، ما جانا شيء حاضر. ها نسيت يا اخي، لازم عليها ترى اللي ريتو. واحنا علاش عملنا هذا الكل مالا؟ مو باش ولادنا يعيشوا لاباس. اش معناها يعيشوا لاباس؟ معناها اللي يجي تخزر له اش تم في جيبه، مش تخزر اش عنده في مخه. لا يا لا، المنطق نتاعك هذا غلط. المهم اش عندك في مخك، فهمتني توا؟ هو مخه معبي، ما تخافش عليه. احكي معايا، فهمني. ماهيش عيشة هذه، كل ما نجي نحكي معاك تشعل فيا. ما عادش نحب نحكي معاك، الكلام معاك زايد. عليه؟ ايش عملت لك؟ قد جبت لك على inscription؟ تعمل مزية عليا وعلى روحك، انسيها حكاية السينما. انت قدام عيني وانت ضايع، ما عرفتش لاش تختار لاش تعمل. عمرك ما سألت روحك عليا انا هكا؟ ملي انا صغير عطيتني مصورة في يدي وقلت لي يلعب، وتلهيت في همك ومشاكلك مع راجلك اللي غصبوه عليك بالسيف، وقعدت معاه خاطر انا جيت. عاقبت روحك وعاقبتني معاك، تحب ترجع حق ال sacrifice اللي عملته من حياتي وعمري والحاجات اللي نحبهم. ما اغزر لي، اغزر لي. جايك من بعيد، من بلاصة ما نحبش نرجع لها. نحب نبني مستقبلي وحدي، نحب نعمل على روحي. مانيش مستعد باش نلعب دور الضحية اللي حكمت عليا باش نعيش فيهم انا وانت. احكي اللي تحب، ما نسميش عالية كان ما رجعتش للثنيه كيما رجعت بوك. اهلا زكي. شكرا. أول مرة تصير هذه إجماع تام على dossier زكريا الفهمي. بصراحة ما لقيناش ما خير منه، الراجل عارف ايش يحب بالضبط. مازال صغير، عمره 34 سنة، مازال يعطي برشا المشروع. وأنت علاش رشحته؟ على التجربة اللي عنده في البعثات الإنسانية. طبيب كيف هذا عدى 10 سنين من عمره يداوي في الناس ويخاطر بحياته، ما ينجم كان يكون sérieux في ال projet اللي طرحه. سيدي أحمد شبيك، نحس فيك ماكش متحمس. بالعكس، مش مانيش متحمس، أنا بدي رشحته. أما عندي حاجة مقلقتني. لو كان السيد هذايا عدى عمره كامل missionnaire كما هو يدعي، منين جاب الفلوس projet؟ سيدي أحمد، الطب اللي يخدموا في المنظمات العالمية يخلصوا بالكدا. لكن مش للدرجة هذه. ينجم يكون وارث، هو ولا من نسل غريب. يلزمنا نثبتوا. كيفاش نثبتوا؟ ما عندنا حتى سلطة. لو ما نشوفوا منين جاب الفلوس. مش مشكل، عندنا بيروات المنظمات الإنسانية، نجم نتصل بهم ونشوفوا ال CV نتاعو. ولا دورة باش نعملوها يلزمها برشا وقت. قلتها ونزيد نقولها، تجي في الوقت ولا تجي في المشروع. سيدي أحمد. الو oui. OK حاضر. Merde. T'inquiète pas أنا شوية مشاكل في الخدمة. ورقتي هذيك مستقبل انا فيه نعرف شنو نعمل. ما تخافيش فيك زي ما عندك شنو حبيبي انت. اسمعني دخل اسمعني. لا ما نعرفش. شنو صيح هذا السلاح؟ تيجي شوف ولدك اش عمل. شنو اش عمل زاد؟ دخلت نلقاه يعمل في ال fiche d'inscription. على خاطرك ما عادش حاب تفهم حتى شيء زاد. شبيه تكلم في امك هكا انت؟ اجاني لوني ساعة. شنو هي الهدرة الجديدة اللي طلعت بها هذه؟ اما قرايه برا ولا سينما، انت بتاع سينما، خممت في مستقبلك؟ وش بيه السينما؟ فيش مستقبل هو؟ برا اسال المخرجين قداش يخلصوا. كانك على الفلوس اللي نصرفوا هوني يقريني عام كامل لبرا. En plus ما تحبش ولدك يولي معروف ويقولوا لك شو ولد سي شفيق الحاضر شو ولا؟ ايوا هاكا ولدك تبع ثنية بوه تعلم يبيع ويشري. وانت سي شفيق كان تبع ثنيته هو انسى توكيل. هو واحد تعلم ال marchandage وانت تعلمت ال chantage من العائلة. هي خرج عليك كسرتوا لي راسي. عليه عليه احكي بيه. هاي نجي. اهلا زكي. سامحني بطيت عليك برشا circulation على غالب. عاود احكي لي كلمة كلمة شنو اللي قلت قبلك في التليفون. قال لي ال projet presque تقبل، وقال لي نحب نكون معاك واضح. يحب يحل enquête على 10 سنين اللي عديتهم missionnaire. زاد قال لي اذا فما des documents يقويوا ال dossier نتاعي نجيبهم له. شكون السيد هذاك؟ اسمه السيد احمد. زولي ال projet هذايا حاجتي بيه coûte que coûte. كان تشوف هذا. سيد احمد لاباس؟ ما هو فما مشكلة؟ فوزي عشود كيس ال surface نتاع الميده هذه الكل. سيد احمد كان فيك شبيك خطرني؟ ما فما حتى شيء، ما فما حتى مشكلة، اجراء روتيني ياك هاو. بالطبيعة خذ راحتك، تفضل تفضل. ما تنساش انا. فوزي خذ هكا. عرفكوني؟ جيتك من ال chantier طول، خليته يعمل في expertise على البني بتاع ال centre، تعرف كان يعاود البيانوات. مشينا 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 مشينا. مشينا. لطيفة oui تعيشك tout de suite. اضرب. oui patron. كلم سي نسعد نتاعك هذايا وقول له نحب نعرف شكون هذا سيد احمد نتاعو، اسم امه، اسم بوه، اسم جد بوه، وجد اصله منين، وقتاش ظهر لاولاده، نحب نعرف كل شيء. فيسع tout de suite. OK. شفيق عايش شوية، هدي روحك، صحتك صحتك قبل كل شيء، هدي روحك هدي روحك. قل لي شنو ناوي تعمل توا؟ ما انا شنو نعمل؟ وين ماشي الراجل هذايا؟ ماشي هو القدام وقال حساب حد؟ شفت شفت اعطاها الوقت، بعدين المدير وراه وكلمته ما يرجعهاش لتاني. تو نشوفوا كلمة شكون تمشي، اتو نوريه انا شكون شفيق الحاذق. في مخك حاجة؟ ما في مخي شيء. سامحني، نجم نقعد شوية وحدي؟ باهي كيما تحب، اما تصرف لنا فيسع. باهي. Mm-hmm.